بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ما بعد فنواصل درسنا في هذا الكتاب النوع الثاني من النواسخ إن وأخواتها لا ينوهل لنا واعلم إلى الشارح أن لفظة إن إذا وقعت في الكلام إن ملو قال في كلام سيجنيال وأردت أن تعلم أنها مكسورة أو مفتوحة كلام لاي جملة لاي تجنيش مكسورانات مفتوحة ما وكفل لك قال وهل كسرها جائز أو واجب إن مالت مكسر واجبنا ويس جائزنا مبقانو ويس قدتانو مالت ما وكفل لك فاحفظ هذا الضابط أنا مما تهقال للسن حفزال وهو أي هذا الضابط كل موضع لا يجوز فيه أن يسد المصدر مسدها ومسد معموليها مالت مثال من يوم بوتال مصدر لزقا كالشالة أننا يمعمولوان بوتا مفرر لزقا كالشالة وجب فيه كسرها الزابوتا لي إن مالت إن معنى الكلام من أتارقم بلنا لا تكيرم إن دال جملة ونسلم التاسكمتو إن مالته قد هنا الله بالعكس وإن وجب فيه ذلك تعين فتحها مصدر مادرق مفرد أرقما أول واجب كوانا دقمو أن مالته واجب هنا الله سيه ولتنا هنا تنقلي بزف أسرد ويجوز الفتح والكسر إنم يتشالان إن صح الاعتباران ولتم استعيتش كتشالو مفرد الزابوتا لهونم كتشالة جملة لزقاو بوتاون كتشالة دقمو إنم يتشالال وقد ذكر المؤلف رحمه الله من صور هذا الضابط مسائل بزو مسائلوች من صور هذا الضابط كاهم كالنو قرصوች የተወሰኑ مسألዎችን ذكرዋል አሉ فقال وتتعين إن المكسورة في الابتداء أي في ابتداء الكلام لالينيا أي في ابتداء كلام المتكلمين لال نجي في الابتداء كما تاج من مالت التعين نعم كسر التعين مجمّر عليه كما تاج أن كان بمصدر الزرنا مبتدا بلا خبر قرأ እንደዛ ደግሞ ስለማይቻል إن مالته قد هنا أو في وسطه ويدقمو في وسط الكلام كمتاج إن إذا كان ابتداء كلام آخر وسط هنا يلي لا جملة مجمرة كهونتم إننا مبالوال لكونه موضع الجملة هون يتبالو بوتا يجملة بوتا سلوهنا وسط إن هنا سيابقى في ابتداء جملة أخرى كمتاج إن يبالال حقيقة ملون قديه نتتعين إن المكسورة في الابتداء حقيقة بحقيقة مجمريا بتهونم نحو إنا أنزلناه من بلونه تخرج ميارجو قدر بيارك ترو نبر إنا أنزلناه انقدي في ليلة القدر هذا اللي بيلو الآية الأولى من سورة القدر إيه نعملو الدخان الآية الثالثة إيه يمن مثالنا من متى دخان الزل في جواب القسم من مثالنا ودفت حاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة في جواب القسم سلذ تخرجوا القدر بالإشالة أو حكما ويدقم ابتداء الكلام لا يمكنيته أبو حكما كان به بحقيقة الصعب يقدمات نقرال كن يقدمات نقر عمل سلالله منم سلالله اندلل النارقونا الصعب من لا يندتقنيش النارقال ابتداء لا يندمتاش الدرقات وذلك بعد ألا التي يستفتح بها الكلام على الاستفتاحية وكذلك أمام يونات كالصابها لك متاج إننا مبالو نحو ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون سلسهولت في سورة يونس إلى الذي ألا تقدمات نبر بحقيقة إنما جمر عليها المتايب
በሁክም ግን እቺ አላ እነ ጁምላ ላይ ምንም የምትፈልገው ነገር የምታረገው ነገር ስለሌላት እንዳልተዘከረች ተሆነና في الكلام እንደተገኘች ተደርጎ እነ ይባላል وتتعين في أول الجملة الواقعة بعد حيث የተለመደው እንግዲህ ይሄ ነው حيث መጣይ ከحيث በኋላ ጁምላ እንደ ጁምላ አለ إن ከሆነች ከحيث በኋላ ያለው ጁምላ ላይ إن ከመጣች ምን ይታየናል ይያሉ نعم كسر يتعينال ይሄ እንግዲህ فيه أقوال ونحوها مما هو ملازم للإضافة إلى الجمل كإذ إذن يمثل والزموا إضافة إلى الجمل حيث وإذ وإن ينون يحتمل إفراد إذ وما كإذ مع أن كإذ أضيف جواز النحو هنا جانبي دلال والمهم عندنا اسمه ملازم الإضافة هنا سيابقى ወደ ضمير እንጂ የማይጠጓሉ ብለናል እንደና ለበይክ አንዳንዶቹ ደግሞ ሙላዚም الإضافة ሆነው ሲያበቃ ወደ ምን እንጂ አይጠጉም እየተባለ ወደ ጁምላ እንጂ አይጠጉ ሙጥለቀን ይላል ጁምላ አንዳንዶቹ ጁምላው ራሱ ጁምላ ፊዕልያ መሆን አለበት የሚባሉ ማለት ጁምላ እስሚያ መሆን አለበት የሚባሉ ማለት ስለዚህ حيثና ኢዝ ወደ ጁምላ ኢضافቸው ሙተዓይን ስለሆነ ከኢዝ በኋላ መጣች ጁምላ መጀመሪያ ላይ ከተገኘች እነ ነው የሚባል እንግዲህ መጀመሪያ የሚለው محترزال في أول الجملة الواقعة بعد حيث مثال نحو جلست حيث إن زيدا جالس عن من يهونم يالون باهون أبابا ها አይቻልም ለምን ቢባል نعم حيث متتقوا ወደ ምን ለው ልንል طيب ይቻላል የሚሉም ይኖራል لأن حيث لا تضاف إلا إلى الجملة إلا وهي ነው حيث ወደ ጁምላ እንጂ አትጠጋም وأن المفتوحة ይቻላል مع معموليها في تأويل المفرد كما مر متناقضዎች ናቸው ማለት ነው አነ እስከ ሁለት ማዕሙሎቿ ወደ ሙፍረድ ይዞራሉ حيث ደግሞ ምን ትፈልጋለች ይያሉ ጁምላ ትፈልጋለች ተጻረሩ ተቃራኒ ሆኑ ይያሉ ነው طيب بخلاف الواقعة في أثناء الجملة الجملة مكاكل يتغنيتشو ستقر نحو جلست حيث اعتقادي أنه مكان حسن الزلاي من دلنا مبالو حيث أهون الجملة متقاتوا أكو القرب اعتقادي مبتدان أنه مكان حسن يه أن سمواننا خبروا نزا لاعتقادي من هنا خبري هنا والجملة من المبتدا والخبر من اللي هنا مضاف إليه لإضافة حيث إليه الزلاي أن نجي إنا يبالم من دوم الزلاي إن بتل أسجرا سلز أن هنا ياو مبتدا وحدث سلوانا خبروا مياو حدث معنى عندهم بمصدر النزر أنه نوم يبالوا قال ابن هشام الأنصاري وقد أولع الفقهاء وغيرهم بفتح إن بعد حيث وهو لحن فاحش انتهى كلامه ايه ساچو አባባል فقهاءዎች በጣም የኢነን ሐምዛ በመፈተህ ተሞክረዋል በጣም ያበዙታል ማለት ነው ኡሊዓ ቢከዛ ማለት አይ اكثر منه فتن به ስለዚህ ይሄን ያበዛሉ حيثን አምጥተው አነ ነው የሚሉት ያ አባባል ምንድነው አሉ በሳቸው አባባል نعم لحن فاحش ማለት አስቀያሚ የሆነ መሳሳት غلط ነው አሉ وقضيه كلام ابن الحاجب የኛ كلام የሚለውን ያስቀድማል የሚቀደመው قضيه የሚለውን ያጀበ وقضيه كلام ابن الحاجب ابن الحاجب የሚባለው ሰውዬ የሱ አባባል የሚያስፈርደው في كافيته وجوب الفتح ከሐይስ በኋላ ምን ነው የሚያስወጅበው ያለው ናቸው የሳቸው አባባል فتح حيث ተብሎ ምንድነው የሚባለው ነው የሚሉት انه ሳይሆን አንነው ነው ሳቸው ለምን ይሏቸው مضاف اليه አሁን አንነም ላይ ይመጣልና اصل في المضاف اليه ان يكون مفردا واضح يا جماعه مضاف اليه اصل ምን መሆን ነው مفرد መሆን ነው ይሄ እና حيثና ምናምን عارض ነገር ነው ጁምላ የሚያስፈልጋቸው عارض ስለሆነ ለዛ ለعارض ደግሞ من حيث انه بلا ካልክ جلست حيث أن زيدا جالس كالك لفظ سناي حيث ود جملة متقاتو እንዳለ ነው
معناውን ስናይ ደግሞ አስሉ ሙዳፍ ኢለይህ ምን መሆን ስላለበት ሙፍረድ መሆን ስላለበት አነስንል ሁለቱንም ስለምንጠብቅ نعم ምን አሉ ይሄኛው ሰውዬ وجوب الفتح ነው አሉ ባይሆን ዋጅብ ማለታቸው ትንሽ ያስቸግራል ምን ቢሉ ይሻል ነበር جائز ቢሉ ወደፊት ይመጣልና إذا الفجائية ملازمة للإضافة إلى الجملات لو إذا الفجائية الصالح ሁለቱ ወጃይ ይቻላል ስለሚባል እዚህም ላይ ይቻላል وبه صرح صاحب المتوسط بوجوب الفتح بعد حيث واجب እንደሆነ በግልጽ ተናግሯል ይሄ متوسط የሚባለውን ኪታብ ያለፈው ሰውዬ ابن الحاجب በግልጽ አላሉ ያባባላቸው ግን ቀልያው የሚያስፈርደው وجوب الفتح ነው የሚያስይዘው وجوز بعض العلماء الوجهين بعدها ይሄ ነው እንግዲህ ወጅሁም ከحيث በኋላ ከስሩም ፈትሁም ይበቃል የሚለውን ያበቁ ሰዎች አሉ كما بينته في شرح القطر እንግዲህ ሙጂብ የሚባል ኪታብ አላቸው ተብሏል እንትን ተደርጎ ይቀራል እሱ ላይ في باب ان ያለው ሰው ሙጂብ ያያል የፋኪህ ነው ሙጂቡ ኒዳ ሙጂቡ ነዳም ይባላል ተብሏል شرح قطري طيب አንደኛ في ابتداء الكلام ሁለተኛ بعد الجملة الواقعة بعد حيث إذا كانت في أول الجملة ثانيا وبعد القسم أي الاسم المقسم به جوابا له እንግዲህ የተማለበት ስም አለፈ ለሱ ጀዋብ ሆና ከመጣች እና ግዴታ ነው جواب القسم جملة እንጂ ስለማይሆን سواء وجدت اللام في خبرها نحو العصر إن الإنسان لفي خسر ሲባል إن خبر ላይ ላም ገብታለች እቺ ላም المزحلقه የምትባለው እቺ ብትገባ እንግዲህ والعصر قسم ነው إن الإنسان እንጂ أن الإنسان አይባልም أو لا ላሚቱም ባትገባ نحو والكتاب المبين إنا أنزلناه ዝላይ ነው እንግዲህ የኛ ይሄንን ሂጅር ይላል አንደኛና ሁለተኛና ሶስተኛ ይላል ይሄ ሂጅር አይደለም ያጀው ቅድም እንዳልኩት ማን ነው የሚባለው ይሄ ዱኻን ሐሚም والكتاب المبين ይሄ والكتاب قسم ነው مقسم به ነው الكتاب የሚለው ስም المبين نعت ነው لمقسم به إنا أنزلناه في ليلة مباركة ስለዚህ إنا أنزلناه ነው እንጂ አና አይባልም نا أنزلناه ይሄ እንግዲህ إن ተባለ ይሄ ና የሚለው ስሟ ነው أنزلناه جملة خبሯ ነው خبሯ ላይ ምን አልገባም ይያሉ ነው لا الابتداء አልገባችም ብትገባም ባትገባም في جواب القسم ይሄ ሰው የሚሉት አሁን በሚሉት አባባል نعم ምንድነው ይያሉ ነው واجب الكسر ሌሎች ይፈርቃሉ خلاص ላይ የሚሉት قسم መጥቶ ከሱ በኋላ ላም ካልመጣች ذو وجهين انما انم ይቻላል ነው የሚሉት ላም ከመጣች يتعين الكسر طيب بعد اذا فجاءت او قسم لا لام بعده بوجهين نمي ይላል فاذا الفجائيه በኋላና በቀሰም متلقى ካልሆነ ቀሰም እዛ ላይ በላም ካልመጣ ሁለት ወጀህ አለ ይላሉ ወደፊት ሲመጣ ደግሞ እናያለን لان جواب القسم لا يكون الا جمله تعين الكسر بزها اسقمطوا وبعد القول في اول الجمله المحكيه به صام كقول بحالا متاج اذا في اول الجمله كهونه مقول القول جمله سلميهون يتعين الكسر نحو قال اني عبد الله እንግዲህ قال مقول القول ማን ነው اني عبد الله ነው جمله سلميهون يتعين الكسر فكثير في الابتداء وفي بدء صله وحيث إن ليمين مكملة أو حكيت بالقول أو حلت محل حال كزرته وإني ذو أمل كذبوا له وكسروا من بعد فعل اللقاء باللام كعلم إنه لذو تقى يهنني عمتال له كسر لا من تتبالى لأن مقول القول لا يكون إلا جملة بخلاف الواقعة في أثنائها قدي جملة مقول القول نبرة قن في أول المحكي المتاجم في وسطه كمتاي الصوت فتحلك نحو قال زيد اعتقادي أن عمرا فاضل زلاي أننا مبالو إن يالنا يا شباب زلاي أننا قال እንግዲህ فعل ماضي ነው زيد فاعل ነው
اعتقاد متى إن من لا يلتقنيتم مجمريا لا يلمتايم أما قول القول أول لا يلتقنيتم اعتقاد ميلو انغدي معنانو بلنال أن عمرا فاضل لاعتقادي خبر ነው የሚሆነው أن ስሟንና خبሯን እዛ በመስደር ተዙራ ስለዚህ እዚህ ላይ يتعين فتحها مقول القول ላይ لتكسر زندا في أول القول المحكي مجنيت شرطنا وتتعين أيضا إذا دخلت اللام الابتدائية في خبرها من الحملات أصلفنا وتختص اللام بمعمولاتها ليستبين فضلها في ذاتها من لا يندمي جبا زوم لا يكشف جبا بلن أصلفنا عند رات نجر لا يتجبا لي كأن بها لاميتو لام كمتاج لام الابتداء مزحلقة مدحرجة متبالو يجد أن سايون منلو مندنا منلو يالون إننا نوم يبالو نحو إن الله لغفور رحيم تلا غفور لا يميتنات يتفلقه ثلاث من هلال النحل ومنه اللام المعلقة للعامل عن العمل الصام عند الزهو وجوب الكسر نحو والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون الآية الأولى من سورة المنافقون فاللام علقت فعلي العلم والشهادة يعلمون يشهد يالون علقت تشوال أي منعتهما من التسليط على لفظ ما بعدهما من التسلط من التسليط قديش كلامي تبات نور يعلم سلالفة يشهد يالو سلالفة تفتح نبر كلامي تمتاتشنا لام الابتداء صدارات لليلا مكناية تنشرات تانونجي مجمّر على ينبر متقابا يكبر إن السواك لك لتشاتشو فصار لما بعدهما حكم الابتداء كان الصباح لالالو حكم الابتداء ثبت الله فلذلك وجب الكسر إنما لتو قدتها هنا ولولا اللام لوجب الفتح ومن المواضع التي يجب فيها الكسر أن تقع في أول الصلة أوصل قدي بتفاصيلها الفلنا وجملة أو شبهها الذي وصل به كمن عند الذي ابنه كفل صلة منها النقر جملان ويشبه الجملة إلا يا صفة صريحة قال هنا تبستكر يصا صلة من اندميون أسالفنا على الزا من يوم موصولات صلة منها وجملة سلونا كجملة في أول جملة الصلة تودكت إن مكسر قدتها نحو جاء الذي إنه فاضل وفي أول الصفة نحو جاءني رجل إنه فاضل وفي أول الجملة المخبر بها عن اسم عين نريد اسم العين علفة كذابها لا جملة متاج خبري هنا كاسم العين هنا خبر متهن جملة متاج أما جمري أولاي إنك متاج مكسرهن واجبن مثال نحو زيد إنه فاضل زيد اسم العين مبتدا هنا إنه فاضل جملة لاسم العين خبر هنا المجمري أولاي متاج إننات بجملة منا خبره أنك بمصدر الزورنا حدث هنا عن الذات بمن ما خبر يزبنا بمعنى ما خبر سلم يزبن أيسمع مام سلازل نزه مسائلوች አሁን ያሏቸው إن متعين باچو ናቸው وتتعين أن المفتوحة إذا حلت محل الفاعل نحو أولم يكفيهم أن أنزلنا أولم يكفيهم إن فعلنا مفعول به أن أنزلنا يالو إنزالنا بالو تأولو يكفيهم من هنا ليالنا فاعل سلميون مفرد سلوهنا أصل في الفاعل واجب سلوهنا مفرد ما هو زلاء أن مالت قدتها لمن لوجوب كون الفاعل مفردا هنا لو نسخة ينيا تعين الفتح لكون الفاعل مفردا وملو تنشركاك اللبة أولم يكفيهم أن أنزلنا كالبها لا لوجوب كون الفاعل مفردا طيب ولهذا أوجب الفتح بعد لو الشرطية لو شرطية لو كمتاج بها لا أن مالتون واجب أرقوال نحو ولو أنهم صبروا تنجدي لو شرطيانا كبها لوا فعل تطلو أنهم ملو لذا لمحذف فعل من دنه من له فاعل
ولو حصل صبره هي صبر قد مفسرة لهن طيب أو حلت محل نائب الفاعل نحو قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن هي أوحي فعل ماضي مغير الصيغة إلي ملو بأوحي إن تلتلال ظرف لغو هنا أنه استمع ملو أن سمواننا خبر عن الزا لأوحي من دنو نائب الفاعل استماع نفر من الجن نو الزهم لا قدتانو لوجوب كون النائب كذلك مفرد مهن قدتا سلون أو محل المفعول نحو ولا تخافون أنكم أشركتم ولا تخافون إشراككم مالتم الأنعام 8 عند الله لوجوب كون المفعول مفردا أو محل المبتدأ نحو من آياته أنك ترى الأرض خاشعة لذي أنك قدتانو يالونو مبتدا مؤخر سلوانا رؤيتك بأميلو سلوم التأول مبتدا هنا بوتا ليك متاج أننا مبالو طيب لوجوب كون المبتدا كذلك ولذلك أوجب الفتح بعد لولا الامتناعية كلولا الامتناعية بهالا كمتاج إن مفتحون قد نوم يارقو تالو نحو لولا أنك منطلق لولا انطلاقك مالة طيب أو دخل عليها حرف الجر الزهم لا يتعين الفتح نحو ذلك بأن الله هو الحق دي لك معنم حجم ما لنا له أنكس بي سلقباج إنا يبالم أننا مبالو طيب لمن لأن حرف الجر لا يدخل إلا على مفردين حرف الجر يا شباب من خصائص المندن بلنا سنبا من التاوقع بحرف الجر لازم مفرد لا ينجا يقبل أو كانت مجرورة بالإضافة بإضافة كتجرري تفتح الليل نحو إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون هيا سوست إلى الذريات إنه لحق دي لو دي قرآن ضميره تبلوات حق نو مثل ما أنكم تنطقون مثل انقدي يا حق نعتنات يا حق من دي النبرج نعتنات حق يا إن خبرهنا مرفوع نبر مثل من دي النويال نواهن يا شباب منصفنا مرفوعنا ها قراءتنا مثلنا ومثل ما بلنا من قراء مثلنا سلازم مرفوعنا بني لإضافته إلى المبني ما متبالو مصدريانات ودسوا أن ودم دخلوا صلة تقع مبني على الفتح ونونجي مثل ما نبر ما موقع الرفع نوي يعني على كل ما مصدريانات ويدغمو ما زائدات هوننا أن مصدريانات أنتن تأكدالله يميلوا مالو إتشي كافواننا تنطقون ملون جملوان سمواننا خبروان إذا بمصدر تازورالتي مقبيوان مثل نطقكم مالت يا شباب صوت على ورام من سو مچم يله إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون مالت مثل نطقكم سويو بموراتو يتراتا እናንተ እንደመናገራችሁ ሐቅ ነው مثل ما أنكم تنطقون እንጂ አላህን ከላም በሰዎች ከላም መመሰል አይደለም ሐቅ ነው ጥርጥር የለበትም እናንተ በመናገራችሁ እንደማትጠራጠሩ ሰውየው እንግዲህ በሚያውቀው ነው የሚነገረው ብለናል ብዙ ጊዜ ስለዚህ مثل نطقكم ነው አሉ أو خبرا عن اسم معنى هناك متاچم أن يجب نحو اعتقاد أنه فضله بمبال سلميزو أو معطوفة على شيء مما تقدم أو بدلا منه أهون كاسالفناچو ነገሮች ላይ تعاطفا متمጣ ከሆነ ወይ በደል هنا ከመጣች أن ይባላል نحو اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين اذكروا فعلنا فاعلنا نعمتي مفعول به ነው مفعول به ስትሆን ምን ትሆናለህ ይብለናል مفعول به ቦታ ከመጣች أن تفتحالي بمفعول به تعاطفا كمتاج من تدرجالي يالن تفتحالي واني فضلتكم منجي واني ايبالم كنايتم
ይሄ ታቢዑ የመትቡዕ ሁክም አለው መፍዑል ቢህ እንደሆነች ነው የምናረጋ ወነህው ይሄ ማዕጡፍ ላለው ሚሳል ነው ያሆነው አያ وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وعد እንግዲህ ሁለት ይሰራል ካፉ መፍዑል አወል ነው إحدى መፍዑል ثاني ነው أنها ያልነው በዚህ إحدى ለሚለው بدل አርገነው إحدى ያለውን ምን ብለን አርበና لا يعد مفعول ثاني مفعول أول ያው መፍዑል ከሆነ መፍዑል ሙፍረድ መሆን ነው አሱ ስለዚህ አሁንም ይሄ አና ለኩም ያለው ከኢህዳ ከመፍዑለን ثاني بدل ስለሆነ መፈተሑ ምንድነው ያልን ዋጅብ ነው አሉ ስለዚህ ብዙ ቦታዎች አሉ አላ ኩሊ الأحوال ضابط مصدر ሊዘጋው ከቻለ ወደ ሙፍረድ መተአወሉ ግድ የሚል ከሆነ አነ ማለት ግድ ይላል ወደ መስደር ማዞር የማይቻል ከሆነ ጁምላ ብቻ እንጂ ዛቦታ የማይገኝ ከሆነ ኢነ ማለቱ ምን ይሆናል ዋጅብ ይሆናል ሁለቱም اعتبارين ሚቻሉ ከሆነ ወደፊት የሚቀጥለው ነው አነም ኢነም ይቻላል والله سبحانه وتعالى اعلم صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد